الساحلي من حده الاصابات، يعني اصابات عديدة كابتن فوزي. اشتكيتم كجهاز فني من تواتر المباريات، من عدم احترام الكونفدراليه الافريقية، ربما لرزنامه اندية شمال افريقيا ولفصل الصيف. كلفكم اصابه خليل بانغورا، بن عمر قبل فرانكوم، ثم ايضا بوغطاس، يعني اصابات عديدة. لكن النجم اليوم انا ديما نامن كانوا كل لاعب عنده اهميته وعنده قيمه، لكن نامن اكثر بالمجموعه، وهذا اللي قاعد صاير في النجم الرياضي الساحلي. ما تاثرناش بغيابات عديد من اللاعبين، ورامي البدوي اللي عنده 16 تقريبا 5 اشهر بعيد عن الميدان، اليوم الحمد لله معناتها رجع شوية للميدان. فهمت؟ معناتها كانوا تقريبا نص الفريق مصاب، وهذه هي معناتها من الرزنامه الافريقية، من الرزنامه نتاع تونس، من الرزنامه نتاع الكاس نتاع تونس، فهمتني؟ خلونا تحت الضغط فترة طويلة، وكنت متوقع كون العديد من اللاعبين باش يصير لهم اصابات، لانهم ما خذوش فترة من الراحة وما عملوش تحضيرات بدنية كما يتعمل في جميع انحاء العالم، وهذا معناتها عادي باش يصير. نعم كنت متوقع، وقلت حتى من اول موسم قلت باش نتعرضوا لبعض الاصابات، وقت تلعب في ملعب يعني مش معشب ترتاع et cetera، فهمت، وسخانه ممكن ياسر معناتها كنا نتعرضوا، رغم لا حاولنا باش نرتحوا بعض اللاعبين. كابتن فوزي، خلينا نقول تو نخرجوا من اجواء الانتصار الباهر، لموا عليك يعني بعض الفنيين وبعض النقاد قالوا كان من المفروض كابتن فوزي يريح بعض اللاعبين. كابتن فوزي من ربما من عيوبه القليلة انه يعول على نفس التشكيله، دوري، كاس، كاس افريقيه، وهو ما كلف النجم كل هذه الاصابات. لا لا، هذا كله كلام فاضي. معناتها تو مش انا بديت ندرب، تو عندي تقريبا 33 ولا 34 سنة واني ندرب، donc فهمتني. لعبنا مع الترجي، فما بعض اللاعبين اساسيين اللي رتحناهم، مؤكد معناتها حضرناهم لان عندنا مقابله يوم الاربعاء بطبيعة الحال، معناتها اذا ما لعبوش واللاعب اللي يبعد على الميدان مش صحيح، انت تشوف ميسي يبعد على الميدان، رونالدو يبعد الا عند الاصابة. فماش معناتها الفريق يلزم العمود الفقري عمره ما يتغير، اذا تغير معناتها العمود الفقري يتغير فريق كامل. وانا مش معناتها مشينا المالي بدلنا عدد لاعبين، وقت اللي عند الضرورة تقتضي باش تغير تغير، لكنه عند الضرورة ما تقتضيش. انا مش من الناس اللي نغير للتغيير. ثم اوقات، ثم انذارات، ثم مثلا بن عمر اليوم معناتها كان ينجم يلعب، لكن خفت عليه معناتها خليته يرتاح اكثر اسبوع زايد، افضل من اللي يلعب معناتها وممكن تصير له اصابه، لكن معناتها صحته الحمد لله جيدة، فهمتني؟ لكن استحفظت عليه، فهمتني؟ لان ديما قلت لك نامن اللي حاضر يجزي، قادر باش ينجم يعوض الغيابات اللي موجودة، واذا ماهوش قادر ما ينجمش يكون في الفريق. وكما قلت لك اول كلمة راهي المجموعة، وقت تشوفهم معناتها يمشيوا bloc من هنا، يمشيوا bloc من هنا، يمشيوا bloc من هنا، ويضغطوا من هنا، ويضغطوا من هنا، هذيك المجموعة اللي تخلي الفريق معناتها على احسن. هذا بعض سر نجاح فوزي بنزرتي، ما شاء الله عليك، عيني عليك باردة كابتن فوزي، مبروك الفوز، شكرا ليك.